السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة، جمعة مباركة ليكو جماعة. طلعوا معنا في ال live، طلعوا معنا في ال live ليكو. السحر تاع اليوم كي داير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. البارح هذا جمعة مباركة. هذه جماعة البارح في الليل على 10:30 عيطوا لنا تليفون جماعة خدنا من أهل ونان، ديما واقفين جنود الخفاء وجنود الخير. شافوا وحدين يحفروا، السيد من ولا عندهم هربوا له. جينا حنايا في الليل دخلنا، بالك الناس شافتنا، بالك الناس شافتنا. جينا في الليل حنا دخلنا، ما لقيناش الجماعة. السيد هذاك الله يحفظه وبارك الله فيه ولا يعطيه الخير، عيطنا له تليفون صباح، قال لك احدى الجهة الزوجة تاع المقبرة سيدي داود واحد الميطره ولا زوج وحفروا. خونا قاعد يحفر ما جبتش، عاود بدل الجهة الزوجة، قالت شو عاود تجبد على اليمنى وزيد احفر. اجبد، قاعد يحفر، اجبد هذاك الكتاب. هذاك الكتاب خوتي راهي فيه normalement تصويره، سحر جديد هذا. وهذه السحر تاع البارح، راني نقول لهم بلي تاع البارح ماشي سحر جديد، تاع البارح هذيك كيف راهي جديدة. البارح الجمعة، اليوم الجمعة. ليكو خوتي normalement راهي تصويره داخل. الانسان هذا اللي يسعى في هذا العمل الشيطاني شنقولوا له؟ حسبي الله ونعم الوكيل، لا يفلح الساحر من حيث اتى. يا اللي راك تشوف كان والو، الناس راهي تعاني، نقسم لكم بالله الا الناس راهي تعاني. هذا كيما.